السلام عليكم، شلونكم شبابنا الغوالي؟ حياكم الله، ان شاء الله زينين، ان شاء الله احنا كلنا زينين ان شاء الله. شبابنا الاعزاز غوالي، حياكم الله شبابنا. امس طلعت الطيور المغرب، طيرت 8 وحطيت شوية طيرة عندي مضروبة شباب. هاي طيرة شباب، راح اراكم وياها. هاي شباب، هاي طيرة شوفوها شباب، مضروبة من جوا، مضروبة من جوا، ما ادري ليش يا شباب طيرة، ما ادري ليش مضروبة شباب. اللي يعرف خلي يقول لنا بالتعاليق شبابنا. هاي طيرة مضروبة، مضروبة. امس شفناها مضروبة من كتر واحد، واليوم شفتها مضروبة من كتر ثاني. ما ادري امس ما انتبهت لها الضربة شباب. اللي يعرف علاجها شنو خلي يقول لي، هدي يجيبها علاج فتر رقم. والله لعبت نفسي من الطيور، الله شاهد ضوجتني، حتى فرخاتهن عبارتهن بحالة ثانية عبارتهن شباب. اللي يعرف لا يقصر ويانا، اخوكم وياكم انور ابن الحلة. تحياتنا لكم المشاهدين والغوالي، حياكم الله. حتى شباب والله شاهد استوني جيت من الشغل وصلتكم الطيور، الله شاهد لا غربة ولا هاي شباب. هذا الطير شوفوا شباب، هاي الطيرة قلت لكم عليها اليوم قامت تطارد، كانت ما تطارد، ساعة طارد. والله شباب شو حتى ما عاد ما لي واش بالحلة، ضوجني الزوج هذا هاي الحمرة ضوجتنا هاي. شوفوا شباب، شوفوا شباب، خلنا نوريكم اياها من احسن شوي، قربكم عليها. هاي شوفوا شباب، انا بيكم على الضربة، كمان شادر مغطى ما يبين. هاي يلا مضروبة شباب، مضروبة ما يبين، ما يبين شباب، ما يبين يا شباب. فتوى حقكم اذا عرف العلاج مالتها خلي يقول لي شباب. مضروبة من ركبتها، حتى الماي من الشربة تذبه منها من ركبتها، مش مشقوقة وصار بيها فتحة شلون كبيرة، ومنهم تاكل وتذب الاكل مالتها شباب. اذا عارف لا يقصر وياها، خطية وعلي طيرة انا ما تتروح لان طيرة قوية وراها ما عندي. تحياتنا لكم الغوالي، ما اريد اقصر عليكم المقطع. وانا شباب والله تعبان، والله شاهد جيت الساعة بالثلاث من الشغل، الله شاهد. حتى اليوم والله ضوجني الطيور بالزايد، الله شاهد ضوجني الطيور، الله شاهد ضوجتني حيل الطيور. قلت عندي هذا القفص هذاك مالت ابن عمي راح اشتريه، هذا شباب، هذا شباب هذا القفص راح اشتريه وراح انزله جوا هناك شباب، راح اخذ هاي الحلوة بين 20 واحد حلوات، راح اخذهن انزلهن جوا، يبقى عندي ذني 16 واحد تقريبا بيهن. راح اخليهن هذا البرج، راح افرش بعدين راح افرش الحلات والترايش، راح اشتري ترايش هنا جدد وهنا ترايش جدد واصبغه شباب، ونراويكم الطيور بعدين. فشباب تحياتنا لكم شباب من الغوالي.